حبيت شاب سهر بسوريا، من وقتها حبيته وكتير، انه مشاعري كانت حلوة ناحو واتجاهه. انا محمد، نص لبناني ونص سوري. انا غايس حبيبه لمحمد، واسمي الجديد جينيفر. ناوي اتزوج وحاب اتزوجه ونكمل علاقتنا سوا، اهلي موافقين وكل، انه ما عندي مانع. بالنسبه لحمودي كثير بيغار علي وما بيخليني اظهر ولا احمل تليفون. بدي انه قانون الزواج، انه من كثر الغيره انه هلا ظهراته ممنوع يطلع فوتاته وما حكي مع شبابك، بدي اضمن حقي انا. عشان هيك عم بطلب بالمجتمع العربي زواج المثليين، مستقبلا ان شاء الله حنبني من اسره.